السلام عليكم، مرحبا بكم في الحصه الثانيه من الدرس ديال الثانيه اعدادي دوزيام اني، واللي كيخص حتى الاولى اعدادي حتى هما غيستافدوا من الدرس. درنا في البارتي الاولى في الفيديو الاول لي ميدياتريس، وقلنا بان الميدياتريس كيدوز من الميليو ديال لي سيغمون وكيكون بيربونديكولار. دابا غنديرو لا هوتور دان تريونغل. لا هوتور هو الارتفاع. كيفاش غادي دونك غتحتاجوا معايا ليكير بوحدو، يعني الكوز هو اللي نقدروا نخدموا به. دونك غيكون عاوتاني تريونغل، دونك غيكون عنده 3 هوتور، كل واحد كيفاش كنرسموه. دونك كناخذ لو سومي، هادو هما لي سومي ديال لو تريونغل ا بي سي، الرؤوس ديال المثلث عنده 3. كناخذ ليكير، دونك فاش هاد الراس هذا اش كندير دابا التلاميذ هنا فين كيحصلوا خص يكون الارتفاع بين عند سميتو عمودي. كيكون عمودي يعني خصني نكون اونغل دغوا هنايا، وخصو يدوز من لو سومي. دونك خصو يدوز من الراس ويكون بيربونديكولار هكا. نقدروا نخرجوه لان هو سيتون دغوات، يعني محدودش، خص يكون غير هنايا بيربونديكولار. دونك الخطا الاول اللي ما خصكمش توقعوا فيه، اللي كيوقعوا فيه بزاف ديال التلاميذ كيسحابهم، واش هذا كيدوز من الوسط؟ ماشي ضروري يدوز من الوسط. دونك خص غير يكون دايز من لو سومي ويكون بيربونديكولار. هادو هما لي دو كونديسيون ديال لا هوتور. قلنا في لا ميدياتريس خصو يدوز من الوسط ويكون بيربونديكولار. هذا يكون بيربونديكولار ولكن يدوز من الراس، لان عاوتاني الميدياتريس يقدر يكون ما يدوزش من الراس، هذا ضروري يدوز من الراس المقابل. دونك نديرو لا ديفينيسيون، نديروها مجموعين، نحاولوا ديروا حتى نتوما لا ديفينيسيون. دونك لا هوتور دان تريونغل et la droite, donc c'est une droite et la droite qui passe par le sommet d'un triangle. يعني واحد من les sommets d'un triangle qui passe par le sommet d'un triangle. هذه الكونديسيون الاولى، والكونديسيون الثانيه اي بيربونديكولار اشنو هما هادو؟ اش كنسميو هادو في لو تريونغل؟ لي كوتي. دونك هادو هما الاضلاع ديالو لي كوتي. دونك بيربونديكولار او كوتي اوبوزي، يعني اللي كيشوف فيه هاد لو سومي مقابل معاه، هذا هو لوبوزي، مقابل معاه. لي بيربونديكولار او كوتي اوبوزي ا سو سومي، اللي كيشوف فيه هاد الراس هذا، حيت هذا لو كوتي اوبوزي ديال هاد لو سومي، هذا لو كوتي اوبوزي ديال هاد لو سومي، وهذا لو كوتي اوبوزي ديال هاد لو سومي. هادي لا ديفينيسيون. كنا عاوتاني في الميدياتريس رسمنا لي ميدياتريس بثلاثه وكيتلاقاو لينا في نقطه واحده، حتى هنا غنرسموهم بثلاثه ونشوفوا واش غيتلاقاو لينا في نقطه واحده. دونك هذا لو سومي، هذا لا هوتور الاولى. الثانيه غنديرها من السي، دونك خصها تكون من السي. هانتوما كنكون زاويه قائمه هنا 90 ويكون دايز من الراس. دونك خصني نجرو مازال. دابا غادي نرسم لا هوتور. الثالث حتى هو غيدوز من لو سومي ويكون بيربونديكولار، دونك كيكون ليا زاويه قائمه. دابا التلاوين ما كيردوش البال، كيقابل هنايا وكينسى هنا. دونك راه واخا درتو راه تقدر ديرو هنا بيربونديكولار، ولكن خصني نبقى غادي حتى يدوز ليا من لو سومي ديال لو كوتي اوبوزي. هانتوما ها لا هوتور الاولى، الثانيه ها الثالثه، تا هما ils sont concurrentes، متلاقيه، كتلاقى في نقطه واحده بحال لي ميدياتريس. ولكن هنا ما غاديش يعطيونا السيركل، هذا كنسميوه لوغتو سونتر، مركز ديال التعامد، يعني مركز تلاقي الارتفاعات. مركز التعامد هو بالفرنسيه اورتو سونتر. دونك
الا ما تلاقاوش ليك عاوتاني في نقطه واحده راه عندك غلط، شي واحد فيهم ما رسمتيهش مزيان. راه نقدروا غير جوج. دابا الا قال لي مثلا غنشوفوا في لي زيكزارسيس، الا بغينا مثلا قال لي دير لينا لوغتو سونتر، عطاك ان تريونغل قال لك حدد ليه لوغتو سونتر، خصك تعرف بعدا شنو هو لوغتو سونتر. يعني هنا فين كتغلطوا لوغتو سونتر، خصني نتفكر باللي راه خص فين كيتلاقى لي اوتور، يعني نرسم غير جوج راه غنحدد بهم لوغتو سونتر بلا ما نزيد لا تخوازيام اوتور. دونك لا بروبريتي اللي غنديرو في هذا الفيديو هي هذه بروبريتي. Donc les hauteurs d'un triangle sont شنو قلنا متلاقية. دونك خصنا نتعلموا المصطلحات sont concurrentes، يعني كتلاقى sont concurrentes. فين كيتلاقاو؟ في نقطة واحدة en un point. هاد لو بوين هذا appelé l'orthocentre، appelé l'orthocentre du triangle. l'orthocentre du triangle. بغيت نهضر على واحد الحالة لأن هنا دابا بزاف غيبان لهم ساهل، ونيت راه ساهل هنايا وحتى في حالات أخرين، ولكن خصنا غير تكون عندنا فكرة. يعني مثلا إلا خديت ان تريونغل بهذا الشكل هذا، بغيت ندير ليه حتى هو بحال هذا، ندير لي 3 اوتور ونشوف دونك لوغتو سونتر ديالو. عليه كيقول لك حدد ليا لوغتو سونتر. هنا التلميذ كيحصل اش كنعرفوا حنا لا اوتور اشنا هو il passe par le sommet est perpendiculaire au côté opposé à ce sommet. هنايا غنبدا من ا. اش كيدير التلميذ؟ هانتوما الخطا اللي كيوقع كيدير هو راه خصو جوج من لو سومي وكيبقى مضارب باش يدير ليه التعامد. هنا الا بغينا نديروها هو دايز ما غاديش يتقاد لك. الا درتي عاوتاني لونغل دغوا هنا الزاويه قائمه مشكل. اذا شنو غادي نديرو هنا؟ كنضطروا باش اننا هاد لو كوتي هذا نزيدو ليه، كنمددوه. هانتوما كنمددوه نقاط متقاطعه. شفتو دابا باش يولي عندي، باش يولي داكشي اللي بغيت يكون دايز من لو كوتي من لو سومي ويكون بيربونديكولير. دونك هنا فين غادي يكون؟ ها هو هذا هو لاوتور الاول، هو هذا. شفتو دابا؟ يعني ردوا البال لهاد الامور هادو، ماشي ضروري يكون غير لداخل. غنشوف عاوتاني سي. دونك سي il passe par le sommet، هذا هو لا دغوات. اذا هنا حتى حنا هنا عاوتاني خصني نزيد نمدد هذا. دونك نمدد هذا باش يتلاقاو. دونك غادي تكون صعيبه شويه، ولكن الا عاودتوها راه غادي تفهموها. حيت ضروري خص يكون دايز من هنايا ويكون هانتوما الا بغيتي يكون بيربونديكولير ودايز من لو سومي غيجيني هنايا. ها هو هذا هو لا هوتور. دونك لا هوتور الثاني. الثالث غيدوز من بي. ما ننساوش لو تريونغل. حنا شنو هو لو تريونغل ديالنا هو هذا هو لو تريونغل ا بي سي. هذا لا هوتور الاول، هذا لا هوتور الثاني، بقى ليا لو تروازيام. دونك il passe par le sommet B et perpendiculaire à C. دونك هذا ما غاديش يخرج ليها لا برا، غيجي هنايا. هاهو. دونك فين هي لو بوان اش اللي غنسميوه لوغتو سونتر الثاني؟ غنسميوه باغ اكزومبل اش، يقدر يسميه حرف اخر. دونك هنا اش فين جاتنا على برا. دونك لوغتو سونتر ديال لو تريونغل، لوغتو سونتر ديال هاد لو تريونغل كاين على برا ديال
لو تريونغل. دونك هذه هي الحاجه المهمه اللي بغيت نلح عليها، هو انكم تردوا البال لهاد القضيه هادي. راه ماشي ضروري يجيك لاوتور هنايا لداخل، ها هو راه جاي على برا. دونك نتمنى انكم استفدتوا، ونتلاقاو في فيديو اخر اللي غنهضروا فيه على حوايج اخرين اللي هما مع لي اوتور لي ميدياتريس. نتمنى لكم كامل التوفيق، ما تنساوش ابوني، بارطاجي، الله يوفقكم جميعا.